السلام عليكم اخوتي الكرام، معكم زيدي من قناة عالم المجانيات والانترنت. اليوم جيتكم فيديو جديد فيما يخص مدينة ساوث داكوتا المتواجدة في الولايات المتحدة الأمريكية. هذه المدينة السياحية الجميلة. جئتكم بمجانية فيما يخص هذه المدينة السياحية والجميلة. واسمحوا لي أني على تأخري في إصدار الفيديو، وذلك لظروف عائلية. وعلى هذا وبالتالي سوف أريكم هذه المجانية التي سوف ترونها أمامكم. صوب دكتور هذه أنا أتوني اثنان هذا أمامكم، ثم بعد التسجيل في هذا يأتوكم هذو الاثنان، ثم بعد أسبوع يرسلون لك أيضا هذه، لأنني أنا سجلت مرتين. أرسلوا لي اثنان، زادوا أرسلوا لي بعد كل ما تسجل يرسلوا لك واحد آخر متبوع بهذا متبوع. وسوف نرى هذه المجانيتين أمامكم. يرسلوا لك دائما متبوعين. يصل هذا الأول ثم هذا التالي، ومنها سوف أريكم هذه المجانيات التي أمامكم. هذه مثلا ساوث داكوتا الجميلة. هذا كما ترون أمام أعينكم، كما ترون. انظروا ما فيه. أي يتحدث عن كل شيء، عن هذه المدينة، عن كل شيء، سياحتها، كل شيء. فهو جميل، قرأته والله فيه أشياء جميلة. الأمكنة تتمتع، إذا لم تذهب إلى هذا المكان فتتمتع في هذا الكتاب الذي فيه كل شيء فيما يخص هذه المدينة. ومنه يرسلون لك معه خريطة كذلك، كما ترون أمامكم هذه الخريطة. هذه خريطة هذه المدينة ساوث داكوتا، هذه هي الخريطة تاعها. وهذه كذلك من الأمام ومن الخلف. والذي يتبعه بعد أسبوع يرسلون لك من وراء أخرى. هذا الضغط آخر ضغط، هذا يرسلون معه هذا الجيد. يتحدث فاني عن الأمكنة. وأنا في الحقيقة سجلت مرتين، بالطبع سجلت كالعادة، سجلت مرتين. سجلت مرتين. هذا الدليل أمام، يرسلون معه خريطة وغيرها. صوت داكوتا الذي أمامكم، ثم يتبعون معه بعد أسبوع. هذا أي يبقون في مراسلتك، يرسلون لك دائما عن الجديد وكل. وعلى هذا سوف أريكم طريقة كيف نباشر في هذا الموقع، كيف نباشر في هذا الموقع إن شاء الله. بسم الله. هذا هو الموقع، وهذا الموقع سوف تجدون رابطه أسفل الفيديو. دائما أسفل الفيديو تجدون رابط الموقع هذا. عندما تضغطون عليه يفتح لكم هذا الموقع، وعليه الطريقة التسجيل بطريقة روتينية بالطبع. هذا هي الصوت، هذا هو الكتالوج. أي تسجل مرة وهم يرسلون لك كثير. إذا سجلت مرتين بالطبع يرسلون لك هنا الفيرست نيم، الاسم واللقب، الاسم عفوا الاسم، ثم اللقب، ثم الادرس، ثم السيتي، ثم
هنا عندما تكتب السيتي، عفوا، عندما تكتب السيتي سيلكت، هنا دير اي شيء فعل. لا ما سوف نرى. هنا يخرج لك الولايات تاع امريكا، سوف اوريكم. هنا كما يخرج الولايات تاع امريكا يفعل اذر انترناشونال. دائما دير اذر، لاننا لسنا مثل الولايات المتحده الامريكيه. كل واحد اي واحد يكون خارج الولايات المتحده الامريكيه يدير اذر. اي احد هنا الكونتري بالطبع. دير الجزائر. انا افعل، انا كالجزائر، انا اقطن في الجزائر، اي افعل الجزائر. والذي في تونس يفعل تونس، والذي في المغرب يفعل المغرب، والذي في مصر يفعل في مصر، والذي في السعوديه يفعل في السعوديه. هنا نفعل انا مثلا الجزائر. هنا كما قلنا السيتي. هنا الرمز البريدي. وهنا الايميل تاعك. وهنا الفون نمبر. ثم نضغط على هذو الاثنين، هذو كلهم. هنا ركزوا معي هنا اخوتي الكرام. هنا مثلا الان نحن في شهر ابريل. شهر ابريل انت افعل دائما شهرين. هنا يقولوا لك زعما متى سوف تاتي الى هذه ساوث داكوتا. انت لا تفعل ابريل او مايو، افعل دائما في جوان. هكا جوان 2017 بالطبع السنه. دائما اذا كنت في ابريل افعل في ابريل دير شهرين تولي في جوان. اذا كنت في جوان دير في اوت، ودير هنا في كما امامكم هنا في اوت. واذا كنت في دائما المهم في الشهر الذي تسجل فيه دائما شهرين مقدمين. وعلى هذا وهنا دائما 2017 دائما بالطبع دير في السنه الذي كنت تكون فيها، ليست 2018. ينتظرون لا يرسل لك هذه المجانيه حتى يكون تاريخ مقدم. وعلى هذا نكون قد انتهينا. هنا عفوا هنا اكتبوا ثانك يو، اي كومنت باللغه الانجليزيه اكتبوه. وهنا صمت، وتكون هنا تكون قد سجلت. والمجانيه سوف تاتيك في 21 يوم الى 25 يوم، لا تطول كثيرا. وعلى هذا اخوتي الكرام، يا اخوتي الكرام، اقول لكم شكرا. ولا تنسونا باعجاب او مشاركه. والذي اعجبه الفيديو فليشارك، والذي لا يعجبه يعطيه لصاحبه او اي شخص ربما يعجبه هذا الفيديو ويستفيد منه ويستفيد من هذه. ربما يوجد الذين يعشقون هذه امور السياحه، يستفيد منه ويفعل الاشتراك. وعلى هذا يا اخواني عليكم مني فائق الاحترام والتقدير. وان شاء الله في فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم باذن الله.